Hello، راني مع حبيبتي la serveuse خدامه في restaurant 5 étoiles. Hello، انا مع حبيبي الجزائري صاحبي. وش هو؟ انا مغني. والله. سوف اغني اغنية. شغل غني. انا لما اكمل انت تقول 1 2 3، okay؟ زعما انا نقول l'Algérie qualifiée. 1 2 3. مصر éliminée. 1 2 3. واحنا راح ندو la Coupe d'Afrique، ندوها في بلادكم. حبيبي. Maman est en haut, qui fait du gâteau. Papa est en bas, qui fait du chocolat. دي حطنا احنا في نزهه ولا ايه؟ يا عم دخلنا سبيطار. نعم سيدتي سادتي، مراسلكم المبعوث فاروق بوجملين كامل من طرف جيسي، رانا en direct من ملعب القاهرة. L'Algérie. Les supporters راهم كاع هنا. Eh oui، eh oui، مباراة خيالية. اروح يا ناس، les pronostics تاعك اليوم شحال راح نربحوا؟ 2-0. 2-0. 2-0. صحيح. اروح، ولا شحال راح نربحوا اليوم؟ شحال راح نربحوا؟ شحال راح نربحوا؟ نربحوا 3-0 يا 3-0. ان شاء الله نربحوا. قول لي. 3-0 3-0 3-1 3-1. 3-1. يا برنس، ال pronostic for the match، شحال راح نربح الجزائر؟ تربحوا 2-0. 2-0. Les hommes، بحبك مت عليك. ان شاء الله. إن شاء الله. الجزائر 3-0 او 3-1، وان شاء الله محرز بنجاح والناس باذن الله. انا بحبك. احنا نحب الجزائر. انت برنس. احنا نحب الجزائر. و les hommes، هاي اكو حابين تربحوا بلايكات، اكو تشوفوا هاد lien، سوايبيو، روحوا ديروا pronostic تاعكم by جيزي، تربحوا بلايكات. شكون خير منكم؟ بصح دوكا قبل الماتش غير زربوا دوكا باش تدي البلايكات. هذا يبدا يقتلوا باسبوش، ما تدوهاش، ما تدوش البلايكات، سوايبيو. واو واو، زوجة يا الاولاد. واو واو، زوجة يا الاولاد. وعدنا 1 2 3، ليباراشيني 1 2 3. اقول لك ايه، قال الواد اسمه معين. بالراسلات الماحقات والدماء الزكيات الطاهرات، قسما بالنازلات الماحقات والدماء الزكيات الطاهرات والبنود اللامعات السابقات بالجبال الشامخات الشاهقات، نحن دورنا في حياتنا وممات. Eh oui, Boulay. نعم مراسلكم كالعادة فاروق كمال بوجبلين. معنا مناصر، وش رايك في الشوط الاول؟ الشوط الاول كان جيد، مباراة شيقة فيه بزاف ال suspense. معنا مناصر مصري، وش رايك في الشوط الاول تاع الجزائر؟ الله الله. الله. ادم والناس شكون اللي قدامنا طويل هذا؟ داير ربعه. Eh oui, mesdames et messieurs, l'Algérie est en finale. L'Algérie est en finale. ومازال الزوجة يا الأولاد. Eh oui.